Bon، مساء الخير عليكم، رانا في الظلمه، عاود عاود ولا حسين. مرحبا بك حسين. الله يسلمك. شرفتنا. La piste راهي فارغة malheureusement، ها ما كان حتى واحد. Donc normalement حسين تشوفوه ان شاء الله لهنايا عن قريب. ان شاء الله. كاين stade gazon حنديروه لهنايا قبل ما ندشنوه. يا اخي هكذا خويا محرز، قبل ما ندشنو انا نحكي له على stade gazon اللي حنديروه لهنايا. شحال كاين mètre carré؟ هذا حميد ميغالي، شحال كاين؟ كاين. شحال كاين؟ كاين. شحال كاين متر؟ كاين. OK، الله يبارك، يكفي يكفي. Donc حسين، مرحبا بك. الله يسلمك. بعد ما كملت ال regroupement تاع équipe nationale apparemment راك عاود وليت، مرحبا بك. الله يسلمك. واش حوال حسين؟ Ça va، الحمد لله، الله يسلمك. راكم تسمعوا، راهو لاباس الحمد لله، راهم يبريباريو، ما تقلقوش روحتيكم وتبعونا، تبعوا تانيك حسين، ماشي مشكل. ال championnat قريب يبدا وكاين ماتش شباب contre ريال مدريد، ان شاء الله حسين هو يماركي coup de ciseaux. ها هي. ان شاء الله خويا، الله يحفظك.